اهلا وسهلا ومرحبا. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، رانا في وهران ونديكم معايا جولة، نجوزو على ال front de mer، من بعد نجوزو على شيراتون. Bon دوكا راه يتسموه داي، l'hôtel داي l'ex شيراتون ميريديان، ونروحو وين نروحو؟ نروحو لسيدي يايا تاع وهران، سيدي يايا تاع وهران اللي هي العقيد لطفي نعميه. تبعوا معايا. Voilà، هذه هي وهران الزاهيه والباهيه، وهذا هو العقيد لطفي. Oui، effectivement، كيما قالوا عليه سيدي يحيى نتاعهم، c'est vrai، l'encombrement داير حاله. شوفوا اليوم، على بالكم هذا النهار بشنو؟ هذا النهار اللي نحاو فيه ال confinement على 8، ردوه على 10. Voilà، ردوه على 10. كنت تماك انايا وخرجوا، يعني عاودوا حلوا شوية الحاله، والناس ما صدقت ما صدقت. كيما راكم تشوفوا، الطرقان راهم معمرين. Bon، هنا كاين les restaurants، كاين les pizzerias، كاين les poissons frais bien sûr، كاين les glaces، كاين les crêpes، كاين tout ce que vous voulez. كاين خير واختار، كاين كلش، كاين شاورما viande، شاورما poulet، كاين tout ce que vous voulez. C'est vrai، اللي سماها سيدي يحيى تاع وهران ما غلطش. En effet، قلت خرجوا كامل الناس، الله يبارك، les familles كاملة من برا. وشوفوا، ديروا في بالكم حاجه، وهران c'est vrai que يعني خدينا عليها يعني une mauvaise image. Voilà، خدينا عليها une mauvaise image. في الحقيقه، شوفي، il y a trop de sécurité، كاين la sécurité. Faut savoir que الحمد لله مشينا، on n'a pas été agressés، on n'a pas été، خرجت انا وبناتي، y a aucun problème. واحد ما تبلى البنات، واحد ما تبلانا، ما كاش un mot dépassé. Franchement، c'est du respect، و respecter يعني البراني ويتهلاو فيه تاني. يحبوا les Algérois، يحبوا كامل les ولاية على كل حال، ويحبوا الضيف ويتهلاو فيه. وقلت لكم ما تخافوش، هنا ماشي كامل واش كاين في بالكم. Y a des endroits familiaux، y a beaucoup d'endroits familiaux، y a beaucoup d'endroits familiaux. قلت لكم c'est pas l'image اللي خديناها، c'est plus l'image اللي خديناها. انا الحمد لله، يعني واش شافت عيني، y a beaucoup de familles، كاين بزاف les Algérois، كاين les 40، les 58 ولايه دوك ولا 58، كاين de partout. يحبوا وهران، وهران زاهيه وباهيه. هاوليك يعني ال restaurant تاع les poissons، يعني même des abonnés قالوا لي عليه. وقلت لكم حيه même في الشتاء. انا جيت ليها في الشتاء la première fois وكانت الله يبارك زاهيه. معروفة وهران من بكري، ماشي حاجة جديده. قلت لكم voilà، راني صورت لكم les deux grands boulevards اللي قلتوا لي عليهم، surtout العقيد لطفي، surtout العقيد لطفي، سيدي يحيى، يا سيدي يحيى. هي بالذات سيدي يحيى تاعنا كنت تعرفوها. Encombrement، ما كاينش وين تقاري. تحبي تشري عفسه لازم تدوري 20 خطره باش تلقاي stationnement. وكيما كان الحال هنا، عم يشوفوا la police، يعني تاع المرور، على كل حال تهلاو فيها، ويعني دايرين مرتبين الحاله. وشوفوا، الله يبارك، كاين stationnement، وكلينا وشربنا وزهينا، ما كان خطفه تاع تليفون، ما كان سرقه، ما كان حس، ما كان la bagarre. C'est un endroit touristique. Franchement، عجبتني وهران بزاف، يعني comme ولايه. كشتوني رايحة جاية ليها، Oran Marseille، Oran Marseille. نتمنى que la vidéo تكون عجبتكم. Venez à Oran، وهران شابه وهران هايلة و des endroits familiaux. نتمنى la vidéo تكون عجبتكم. نتلاقاو l'équipe ان شاء الله في les prochaines vidéos. راهو جاي جديد غير البومبا. الله في روحتكم، ونقول لكم ciao ciao l'équipe، ciao ciao.